السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. الله زيدنا يا أستاذ. الله. وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. الله أكبر. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. الله. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. الله أكبر. أحسن يا أستاذ. الله. وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب. الله أكبر. إن الله قوي عزيز. الله ما شاء الله. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم. الله أكبر. الله. وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب. الله أكبر. الله. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب. الله أكبر. علمنا يا أستاذ. ما شاء الله. الله أكبر. جزاكم الله. فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. الله. بارك الله في صوتك يا أستاذ. ما شاء الله. فمنهم مهتد
حلاوة ما شاء الله. الله الله. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم. الله أكبر. الله زادكم الله. الله وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل. الله. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله. فما رعوها حق رعايتها ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله. ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. الله. أستاذ يا أستاذ تلاوة خاشعة ما شاء الله. بارك الله. الله يبارك. فما رعوها حق رعايتها. الله أكبر. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. الله أكبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. الله أكبر. الله أكبر. اتقوا الله. وفقنا يا رب. الله. اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا. الله ما شاء الله. الله أكبر. بارك الله في صوتك. بارك الله في تلاوتك. الله. اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته. الله. ويجعل لكم نورا تمشون به
ويغفر لكم والله غفور رحيم. الله الله ما شاء الله، قراءتك تفسر يا أستاذ ما شاء الله. انظر إلى مستمعين كأن على رؤوسهم الطيور. الله أكبر ما شاء الله. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله. الله الله أكبر. الله الله. وأن الفضل بيد الله. الله أكبر. وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء. والله ذو الفضل العظيم. الله والله حقا يا أستاذ أنت تقرأ من قلبك والله. الله أكبر بارك الله. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله زدنا يا أستاذ، العيون تدمع، زدنا ولا تحرمنا. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. الله أكبر تكبير. الله أكبر ما شاء الله. الله أكبر. الله الله. إن الإنسان لربه لكنود. الله. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. الله الله أكبر. الله. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله العظيم. ما شاء الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وصحبه الأخيار.
ما شاء الله، جزاكم الله تعالى أحسن الجزاء.